يا مياو، خد الكيس وروح هات رز من عند عم فتحي. ماشي يا ماما. حاضر. ياه، ده مولد بجد، مش ممكن أنا هفضل هنا ألعب. هو ده الكلام، أنا مش هروح البيت النهاردة أصلا. يا ساتر يا رب، يا رب تكون ماما نامت. فين الرز يا نياو؟ نسيت يا ماما، كنت بلعب بس. تعال يا ابن الكلب، والله ما نسيباك النهاردة يا مياو. يا جماعة اعملوا اشتراك والحقوني. اطلع من عندك يا مياو، وقف هنا، مش هعمل لك حاجة. لا يا ماما.